حبيب الشعب انت. ايوه ايوه، هاي افعالات عيدو. انت هيدي عندك هون، هيدي عندك هون عالطول حتى السنور ما يرجعش، بس نشتغله هيك نسحب. قديش بدنا؟ متر، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، نسكرها عشان ما يرجع. نوصل هيدي هون نشغل. هذا هنا السنور حتى نوصل هون برضه رايح ينزل. إذا نسحب هاي هون، يلا يلا هون راحوا على المنوع. نظف الباقي كله. هاي لقيت استعمالها. هاي نسيات البلاط قطيع. عندنا كمان قص هاي بس للبلاط لحاله. هاي عندك هون، عندك هون هاي فوقين. اها. فوقين نوعين. ايوه للاثاث. عندك هون هاي للمسيرات، للصالونات. حلو. هاي عندك هون للرشادات، للبيلونات، صالون، هون جنب للجليد، تعرض زائد وكلها بينوت زائد الاسرائيل يعمل هاي فوق مستحملين فوق. اشتغل فوق يبين مكانات.